السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ من صح الاحوال؟ ان شاء الله زينين. وياكم امير الريحاني، واليوم فيديو عن التحديث اللي صار بفترة الصيانة اليوم الصبح او البارحة، لان وقت الفيديو من رفعته متأخر او من سجلته متأخر. طلعت لكم علامة على هذه مال الضبط وطلع هيجي في اثنين، هذه اللي موجودة فوق. شنو هذا اللي في اثنين؟ الكلانات صار لها سنة من صار بيها خبرة، يعني من قامت تصعد level 1، level 2، الليفلات صارت ليفلات مال ال clan صار لها سنة. فالشركة قررت انه تحتفل بهذه الذكرى السنوية، تسوي الخبرة في اثنين. يعني مثلا سويتوا حرب وفزتوا بيها وانطاكم خبرة 200، بهذه الفترة اللي محددتها الشركة اذا مسوين حرب وفزتوا بيها ما راح ينطيكم 200، راح ينطيكم 400، وبهذه الطريقة راح يصعد level ال clan بسرعة. اذا ما تعرفون، الخبرة مال ال clan موجودة هنا جوا العلم صايرة، هذا الاخضر اللي متروس هو جوا العلم، فهذه خبرة ال clan. وهاي كانت نهاية الفيديو، بس حبيت اقول لكم او انطيكم علم، خاف ما تعرفون بهذا الشي، حتى تلحقون على الفترة هذه وتحاولون تصعدون الكلانات مالتكم بسرعة بسرعة. يعني الحرب تخلص سووا حرب جديدة، الحرب تخلص سووا حرب جديدة. وهذا كان كل الفيديو، اتمنى تنشرون الفيديو في كل مكان على مود اللي ما يعرف بهذا الشي، على مود يعرف او يصير عنده علم حتى الكل تستفاد. لا تنسونا بال like، واذا ما مشترك بالقناة اشترك. في امان الله.